ماك أند تشيز أو المعكرونة بالجبنة من الوصفات اللي يحبوها الأطفال وحتى الكبار، ومن أشهر وصفات المعكرونة بالعالم. راح أسويها وياكم اليوم بأسهل طريقة، بحيث يطلع الصوص كريمي وناعم بدون تكتلات، وأشوفكم طريقتين أسهل من بعض للتقديم. بالنسبة إلي هالوصفة أعتبرها منقذة بالأيام اللي ما عندي وقت أطبخ بيها، لأنه وصفة سهلة ما تاخذ أي وقت ولا مجهود، وبنفس الوقت يحبها الأطفال بالبيت. أول شي نبدي بيه هو نوع المعكرونة. أشهر شكل تنعمل بيه هي الإلبو، ويكون مكتوب الاسم على الكيس. وده تشوفون هنا عندي الكيس وزنه 500 غرام، ما راح أستعمله كله، راح أستعمل حوالي 450 غرام بس. وهذا شكل المعكرونة من قريب. راح أخلي قدر بمي على نار وسط وأخليه يغلي، ولما يغلي راح أضيف له ملعقة صغيرة من الملح وملعقة صغيرة من الزيت، وانتظره يغلي تماما، وبعدين راح أضيف له المعكرونة. بعد ما أضيفها بكم ثانية راح أنطي لها بس تقليبة خفيفة حتى أتأكد إنه المعكرونة ما راح تلزق على قاعدة القدر. المعكرونة لازم نخليها تستوي أقل من نص استواء. طبعا يعتمد الوقت على حسب نوع المعكرونة اللي عندكم. أنا عندي أخذت بين 2 ل3 دقائق، بحيث لما أطلع واحدة ما تكون بادية نهائيا دا تنهرس، لكن تقريبا دا تنكسر، يعني صايرة لينة بس دا تنكسر ما تنهرس. راح أشيلها أصفيها وأغسلها بمي بارد وأخليها على جهة. كملنا فقرة الماك أو المعكرونة، نروح على التشيز. الجبنة اللي نستخدمها عادة بهالمعكرونة هي جبنة الشدر. الشدر أكو منها أنواع، أكو المايلد وأكو الميديوم والشارب، يكون مكتوب عليها ونلقيها بأسواق السوبر ماركت. أنا هنا مستخدمة المايلد، بس كل ما تكون الجبنة قديمة كل ما تكون حمرة أكثر، كل ما يكون نكهتها أطيب. هسه راح نسوي أسهل طريقة للبشاميل بدون ما نذوب الزبدة ولا نضيف لها الطحين ونبقى نحرك وبعدين تتكتل وإيدنا توجعنا من التحريك. ضفت رأسا 3 أكواب من الحليب اللي هو بدرجة حرارة المطبخ، خليت له 3 ملاعق كبيرة من الطحين، ملاعق ممسوحة. راح أذوب الطحين بالحليب على البارد، وبعدين أخليه على نار كلش هادئة، وأبقى أحرك بهالمرحلة، ما أشيل إيدي منه نهائيا إلى أن يثخن المزيج. هسه راح أضيف التوابل اللي هي ربع ملعقة صغيرة من كل من بودرة الثوم، بودرة البصل، الملح. طبعا الملح احنا حطينا أصلا بالمعكرونة وأكو بالجبنة فما راح نكثر. هنا عندي ملعقة صغيرة من البابريكا وربع ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود. كل التوابل هي اختيارية، ممكن نستغني عنها، لكن وجودها ينطي نكهة ولون حلو، خاصة البابريكا. ممكن إذا ما موجودة نخلي بس شوية ملح وفلفل أسود، نحرك على السريع حتى تختفي التوابل. وهنا راح أضيف الخردل. الخردل أيضا اختياري، بس هو ينطي لون حلو. إذا عندي خردل مطحون من العطار ممكن أنه أخليه نص ملعقة صغيرة. إذا ما عندي ممكن أستخدم من هذا الصوص، خليته هنا ملعقة صغيرة. وإذا هذا هم متوفر ممكن أخلي رأس ملعقة من الكركم، بس ما نكثر حتى لا يتغير عندي الطعم. ضفت هنا 3 ملاعق من الزبدة، وراح أحرك وأذكر أنه النار لازم تكون كلش هادئة، وأبقى أحرك باستمرار إلى أن يبدي المزيج يغلي عندي بهالشكل هذا. هسا راح أضيف الجبنة. كمية الجبنة اللي أنا استخدمتها هنا هي حوالي 250 غرام. راح أضيفها، وبهالمرحلة لازم النار تكون كلش خفيفة، وأحرك على السريع حتى الجبنة تبدي تذوب عندي. ما راح أعلي النار نهائيا، لأن أنا ما أريد الجبنة تذوب على السريع، أريد تاخذ وقتها والنار تكون كلش خفيفة. تشوفون شلون دا يذوب الجبن وشون دا يصير القوام كريمي وناعم، ما بي أي تكتلات. هسه راح أذوقها بس حتى أتأكد من نسبة الملح اللي بيه. طبعا كل شي مضبوط، وأستمر أحرك والنار خفيفة إلى أن يبدي يغلي مثل ما نشوف تطلع فقاعات. هسه راح أضيف المعكرونة. طبعا الأفضل إنه المعكرونة تضيفوها شوية شوية بالتدريج، وأنتو دا تحركون إلى أن تشوفون نسبة الصوص لنسبة المعكرونة صار مثل ما أنتو تريدوا. أنا بالنسبة لي أحبه وسط، يعني ما تكون نسبة الصوص كلش كبيرة ولا نسبة المعكرونة كلش كبيرة، يعني يكونون بهالشكل هذا وبهالقوام. طبعا نبقي على النار دقيقة أو دقيقتين، النار هادئة، وبعدها مباشرة راح نصبها بأواني التقديم. ممكن نقدمها مباشرة، وهاي أول طريقة وأسهل طريقة للتقديم. وطبعا هالوصفة من الوصفات اللي لازم تؤكل وهي حارة، يعني من الطباخ
على الصحن مباشرة. شوفوا قوام المعكرونة رهيب، طعم الصوص وطعم الجبنة كلش طيب. يا إما راح نقدمها بطريقة ثانية، خليتها هنا بقالب بايركس وبعدين راح أخليه شوية جبنة موزاريلا على الوجه. هذه الصفرة طبعا هي جبنة موزاريلا لونين، لون أصفر ولون أبيض، ممكن تستخدمون لون واحد. أخليها بفرن، الفرن يكون بارد مو حار، يعني ما نكون محميه مسبقا، يعني خليه على أعلى رف وبس نشغل الشواية من فوق إلى أن تاخذ تحميرة خفيفة ونطلعها ونقدمها أيضا وهي حارة. وده تشوفون هذا قوام المعكرونة بعد ما طلعت من الفرن. طبعا الطريقتين طيبة سواء قدمناها بالفرن أو سويناها بدون فرن. اليوم سوينا أضبط وأطيب وصفة ماك أند تشيز تنافس ماك أند تشيز المطاعم. أتمنى تسووها بالبيت، راح تعجبكم كلش هواية، واكتبوا لي عن تجربتكم إلها، وأشوفكم على خير في فيديو قريب جاي.